أهلا وسهلا فيكم بقناتي قناة فتوش كيتشن. وصفتنا اليوم راح تكون الفريكة المفلفلة مع سر إنه نخلي لونها حلو أثناء الطبخ. بتمنى طريقتي في عملها إنها تنال إعجابكم. قبل ما نبلش في طريقة العمل ياريت لو كنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي إنكم تعملوا اشتراك للقناة ليوصلكم كل جديد، ولا تنسوا تدعموا الفيديو بلايك. يلا مع بعض نشوف طريقة العمل. أول شي في عندي بطنجرة ضفت معلقتين من الزيت النباتي، وهلأ راح أبلش أنزل الدجاج لحتى أسلقه. طبعا الدجاج منضف عندي كتير منيح. هلأ راح أبلش أنزل المطيبات على الدجاج. راح أضيف البصل والهيل، وراح أضيف البهارات اللي هي عبارة عن بهار الدجاج، بهارات مشكلة، فلفل أسود، كركم، ومعلقة صغيرة من القرفة. راح أقلب الدجاج كتير منيح مع هاي البهارات. هلا راح أضيف المية السخنة على الدجاج، لازم مي سخنة لأنه الدجاج عندي سخن. وهلأ بستنى الدجاج عندي لحتى يستوي وينضج بشكل جيد. بالنسبة للفريكة اللي استخدمتها هي الفريكة الحبة الكاملة المخصصة إنه نعمل فيها الفريكة المفلفلة، بيجي شكلها بهذا الشكل. طبعا راح أنظفها كتير منيح من أي شوائب وأغسلها كمان. هلا رح نبلش نفلفل الفريكة. في بطنجرة ضفت معلقة كبيرة من السمنة. طبعا لما تقلبوا الفريكة بالسمنة رح تعطيكم نكهة كتير أطيب من إنكم تقلبوها بالزيت. رح أبلش أنزل بصلة مفرومة، ورح أنزل البهارات اللي هي عبارة عن الملح والهيل المطحون ومعلقة صغيرة من القرفة والكركم. الكركم هو السر اللي رح يعطيكم اللون الحلو للفريكة، فما تستغنوا عنه أبدا في الوصفة. فلفل أسود، بهارات مشكلة، والكاري، كله رح أكتب لكم إياه بصندوق الوصف. وهلا رح أقلب البصل كتير منيح لحتى تدبل عندي. بعد هيك رح أنزل الفريكة بعد ما غسلتها ونظفتها. طبعا استخدمت أنا كوبين من الفريكة ونقعتهم لمدة 10 دقايق. هلا رح أقلب الفريكة كتير منيح مع البصل والبهارات عن مدة لا تقل عن 5 دقايق. بدي الفريكة تاخد من نكهة السمنة، وكمان عندي حبة الفريكة تتفتح. فهاي الخطوة كتير مهمة لحتى تطلع معاكم فريكة طعمها مميز. راح أضيف مكعب من مرق الدجاج، برضو راح يعطي نكهة كتير طيبة، بس إذا ما بدكم تضيفوه بتقدروا تستغنوا عنه. وهيك عندي شكل الفريكة بعد ما قلبتها لمدة 5 دقايق. حسيت هيك الحبة متفتحة عندي وتغلغلت بالنكهة. بعد هيك راح أضيف عليها مرقة الدجاج. طبعا لكل كوب فريكة راح أحتاج كوب وربع من مرقة الدجاج. بعد ما بلشت تغلي عندي مرقة الدجاج بهاي المرحلة بوطي على الفريكة وبغطي عليها وبتركها تتطبخ على نار هادية لحتى تفتح عندي حبة الفريكة بشكل جيد. وهذا الشكل النهائي عندي للفريكة بعد ما زينتها بالمكسرات وأضفت لها الدجاج. بتمنى طريقتي في عملها تكون نالت إعجابكم، وصحتين وعافية، وإن شاء الله بشوفكم بفيديو جديد ووصفة جديدة.